السلام عليكم خوتي، معكم معاذ توسكان. كالعادة قلت لكم اليوم اكره سيارة عند صحاب les mécaniciens و les électriciens، النيسان سوني. L'équipe هادي باش تنحي les bougies لازم تنحي collecteur تاع l'admission. هذا كاع l'admission كاع تنحيها باش تبدل les bougies جايين تحتها. L'essentiel هادي جابوها لي ما تنوضش، فيها problème ما تنوضش. واش لقيت بها؟ ب l'électricité ما تحرقش les bobines. Après diagnostic, vérification، تبعنا schéma câblage، لقينا problème في la boîte fusible، ريغلينا ولات كاين électricité في les bobines. وشنو هكذاك وما تنوضش، تبقى تسعل، شغل تحب تنوض طوموبيل mais تسعل ماشي في وقتها. نحيت على سعدي cache-culbuteur، نحيت les bobines، لقيت وحده هاي اللي حاطه ليها هادي ما تخرج كاع، ميتة morte directe، ما تخرج والو. هادو ما سيت هادي بلاصتها تخرج. هاوس شنو الكارثة اللي لقيتها يا خوتي؟ ها هادي باينة حكايتهم. وشنو هادو؟ Tellement شغل باش démonter les bougies لازم تنحي l'admission، ما بدلوهمش كاع les coins. شنو هذا؟ هنا تعرف بلي les bobines عيانين. ها شوف بوجيه هنا محروقة من الفوق، ها بوجيه الاخرى والله ما على بالي وين درتها. L'essentiel quatre bougies لقيتهم هكذايا automatiquement طوموبيل ما تحرقش كمايا. تما هادي لما تنوض لك بداوي الخير. Les bougies HS à jeter. هادي l'équipe كان فيها هذا ثاني، كانوا قالبين الخيوط تاع البوبينه. هادي البوبينه كيفاش تحرقت؟ هادي اللي ما تمشيش، هادي هي علاش تحرقت هادي، parce que كانوا قالبين plus مع ال moins هنا معايا. هادي فيها plus و moins و signal، هايا plus بعد ال moins والبيض هذا signal. هادي كانوا قالبين الابيض مع ال signal مع ال plus، تما في عاد يروح لها ال signal كان يجيها plus direct وتشكتشوكا. ريقلينا لها la fiche بال schéma الحمد لله. دوكا électricité كاينه في les quatre fiches، يخرجوا électricité bien. درك هادي بقات نركبوا لها بوبينه جديدة، les bougies جدد. يوم الجمعة على الغالب ما كاش لا صحاب la pièce. غدوه ان شاء الله نركبوا لها بوبينه وشمع وندير لكم فيديو تاعها كي تكون نايضه. L'équipe وليد توسكان الجي رغايه، مرحبا بكم، السلام عليكم.